حسين، مساء الخير عليك. خير مراد. راك بخير دروك؟ الحمد لله. الحمد لله. طيب. الناس اللي تهولوا عليك في الاسابيع الاخيرة واش تقول لهم؟ انا نسلم عليهم كيما تقولوا عليا، يديروا في رسالهم باللي كيما يبغوني نبغيهم أنا. راك بخير الان دروك؟ Ça va، الحمد لله. تقول لنا في شهر رمضان كانت عندك دوره في الخارج، تقول لنا وين غنيت؟ في شهر رمضان les 15 jours الاولى كنا نخدموا في باري انا ومصرو وشاف فتحي، ومن بعد جا le concert تاع le 20 درنا في Auberge Mutualité. في باريس. في باريس، صحراوي، فضيله. ومن بعد تنقلتوا من بعد للنرويج والسويد. نعم، يوم العيد بالذات la veille كنا في ستوكهولم. اول مرة نظن الراي دخل هذا، انتم يعني كانوا اول مرة في باريس صحراوي. C'est la même période. ولكن اول مرة يدخل. الاول اللي فات la Scandinavie، c'est bien صحراوي فضيلة. هما داروا لكم طريق. Un mois après جينا هنا و chaque début a une fin. وكيفاش كان رد فعل الجمهور تماك مادام اول مرة دخل الراي؟ ما كان ça m'est arrivé وما امنتش déjà، وقعدت تسقسي في ال manager تاعي، قلت له c'est le même manager تاع صحراوي فضيلة وزوانيه. قلت له on dirait باللي الراي تاعهم وسمحنا فيهم ومن بعد جيناهم. كيفاش هذا؟ Parce que c'est trop هبال بزاف. كيفاش هبال؟ اكثر من باري، اكثر من la France، كاع يبغوا الراي تشوفك oh ديدي واي، يعرفوا غير ديدي وخالد وصالح. اسمع، معناتها باللي غادي تزيد تروح تغنوا تماك؟ ان شاء الله كاين festival mois de juin، il va y avoir tous les chanteurs. Festival تاع راي في la Norvège. في اوسلو ولا؟ في la Norvège، في اوسلو بالذات، là on a chanté. صح، حسني اللي زاد وتربى في عائلة فقيرة وفي حي شعبي، دوكا يغني في اوسلو، يغني في كيفاش راك تعيش هذا النجاح؟ لا c'est des sentiments كاين غير ربي، كاين واحد الاحساس غير ربي اللي عالمه، parce que je peux pas exprimer، ما نجمش نهضر ونفهم نايا ما نفهم déjà نهضر واي واي alors. وانت راك مآمن يعني هذا الشيء اللي راك تعيشه الان ولا ماكش مآمن؟ Si comment du moment je le vis، اني عايشه ونحسه. ما يوقعلكش خطرات تقول بلي بالك راني النوم ولا بالك؟ Si، pourquoi pas. ها؟ Y a des images نقول يا تحسب تاع بونان. صح حسني، في شهر هذا، في شهر افريل، خرجوا لك زوج تاع اشرطه، انت سجلتهم في هذا الشهر في زوج، وهذيك تاع قضية تاع زوج في اسبوع، بصح ولا كاين امور اخرى؟ جاتو كنت نقارع على هذا l'occasion سي مراد. نعم. Le problème ماشي تاع شاب حسني، هذه اللي كنفهمها ال public. ال problème تاع les éditeurs بيناتهم، هما عندهم des problèmes، des petits problèmes بيناتهم. Alors سمع باللي قال فلان édition فلانيه غادي يخرج شريط حسني، الاخر يدير pareil، اذا كان عنده شريط واجد يدير pareil. Mais ان شاء الله je promets كاع ال public اللي يبغي يحسني واللي يبغي الراي، ça va changer complètement، au maximum deux bandes par an ان شاء الله على كتب ربي. تسمى هذيك العين غادي تبلح اللي كانت تسيل الاشرطة؟ ان شاء الله. زاير عليها شوية. Remarque على بالك par le temps نولو اورغانيزو صوالحنا et cetera et cetera. تسمى نجمو نفهموا باللي الشاب الحسني من هنا فصاعدا غادي يبدل بزاف الامور. ان شاء الله، حاجة برك لا يطول عمارو، حاجة برك لا يطول عمارو، حاجة برك لا يطول عمارو، حاجة برك لا يطول عمارو.